السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ مرتاحين ان شاء الله؟ رجعنا وياكم بفيديو جديد وحلقة جديدة. شباب، ما بقى شيء وندخل لل100,000، يعني قريبين جدا جدا لل100,000، ما بقى شيء قليل كلش، شيء قليل كلش. وادري بيكم انتم ابطال وقدها وتقدرون توصلونا وين؟ لل100,000، حتى يكون انجاز لنا للقناة. ويا شباب، اي شخص ما مخلي اشتراك خلي يتأكد ويرجع ويخلي اشتراك للقناة، وبطريقكم لايك ومشاركة للفيديو ومشاهدة ممتعة. مساكم الله بالخير. مثل ما شفتوا بالحلقة الفاتت، زرعنا هذا الثيل، والأمور مالته تقريبا مستعدلة، جاي يبدي يخضر عندنا، يعني تو بداية تخضير صاير. وهاي الفاختة عالقة بالقفص. شوفوا ايش دخلك؟ اريد افتهم ايش دخلك؟ ايش جابك هنا؟ يلا تعاي تعاي، طلع، تعاي تعاي تعاي، انت خطية، تعاي، يلا طلع، يلا روحي روحي يلا. فجاي يخضر يا شباب الثيل. بالنسبة للثيل جاي يبدي يخضر، لان السرعة اللي موجودة بالثيل بسرعة ينبت جذوره. هاي شغلة. الشغلة الثانية، الارض مالتي اللي هي توني دافنها، يعني تعتبر محروثة، فبيها مسامات بسرعة ينبت الثيل بيها. فهسه كهرباء ماكو، كان رشيته، الظاهر حسام اليوم ما راشه، فهسه ننتظر الكهرباء على ما تجي. تعالوا خلينا ندخل جوا نشوف اوضاع الدجاج مالتنا. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا الشباب، هنا عندي دجاجتين كانن ماتن. بعد شنو عندي؟ هاي الفرقة لقيتها موجودة، كانت لابدة. هنا شنو عندنا؟ ماكو شي. هنا أنا الاسباني، اخ الاسباني مبيض شباب، الاسباني مبيض، الاسباني مبيض. تعالوا ذي مبيضة، شوفوا، ما شاء الله ما شاء الله، الاسباني مبيضة، حلو. هذه كم بيضة؟ حلو. هنا شنو عندنا؟ هنا هم بيضة، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هسه عندنا بيضتين. تعالوا خلينا نشوف هنا الكحالي، الكحالي بعدهم ما مبيضين. هنا شنو عندنا؟ هذول الافراخ طبعا كتاكيت طلعناهم هنا، جبناهم للمحمية لان كبروا، فبعد ماكو داعي يعني يبقون هناك جوا. هنا شنو عندنا؟ هنا شنو؟ من النايم؟ من النايم؟ هاي ام رقيبة والدجاجة البيضة. شباب، بعد دجاجة السوداء وين؟ شنو الموضوع؟ انا القى دجاجة تضيع دجاجة، شنو الفيلم؟ هنا أنا ماكو شي. القى دجاجة تضيع دجاجة، القى دجاجة تضيع دجاجة، شنو الموضوع؟ ما جاي افتهم. هسه بعد شنو عندي؟ ما عندي شي شباب، كل شي ما عندي. ليش دايخ؟ انتم تعالوا، شنو اخباركم؟ والله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، مفقسين مفقسين شباب، شوفوا ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. رجعوا فقسوا من جديد، ما شاء الله ما شاء الله. وهذول الافراخ مالتهم، شوفوا هذا واحد، وين الثاني؟ وذاك واحد، شوفوا هذاك الابيض اللي بالصف الاحمر. هذول اثنيناتهم الافراخ طيروا وهسه فرخوا من جديد، ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هسه تعالوا شباب، نخلي اكل وماي. شباب، خليت اكل وماي للدجاج كله بالكامل، وهسه صار لازم اروح وين؟ للمزرعه مال فرات، لان تعرفون فرات طلع مشايه، فخاف ما حد مطيهن اكل، خاف ما حد واصل لهن، هم لازم نروح ونشوف الوضعيه اللي هناك شنو صاير. هنا ما عندي شيء، يعني الحسام موجود واكو ماي واكل، هسه انطيتهم وفتريت على الماي، كلهم عندهم ماي، وبس وحده بس هذيك يعني الفريات ما عندهم، خليت لهم ماي. فهسه لازم شو نسوي؟ ما طول انا عندي واحد هنا مسيطر، فلازم وين نروح؟ نروح الفرات، المزرعة فرات، حتى نشوف شنو وضعيتها. عندكم الذيب همين ننطي اكل، ننطي ماي، خاف ما عنده ماي، خاف يخافون من عنده ما يوصلوا له، فهسه لازم نروح هناك. شباب، استونا وصلت للمزرعة مال فرات، جبنا هذا، شوفوا هاي يسمونه العنقر او حشيش او ما ادري شنو، المن البت سعيده. ماي موجود عندهم، لقيت اكل موجود، الطيور وضعيتهم زينه. هاي همين الغطاس شغلناه، لقيت علي موجود، همين المبرده مشتغله، بس النعامه خطيه رجلها مفتره، فما نعرف يعني. هسه يجوز اخابر فرات اذا كلش واخذها للبيطري، فلازم اخابر فرات. هاي النعامه الثانيه ما بيها شيء حاليا، بس هاي شوفوا رجلها شلون مفتره خطيه، باوعوا يعني، شوفوا، ما اعرف يعني مفتره من الركبه هي، هل تتعالج؟ لا ما اعرف. فسر ان شاء الله اخابر فرات واشوف شنو الوضعيه مالتها، اعوفها هيك لو مثلا اخذها للبيطري اعالجها. هسه خلي اكمل امور الدجاج الموجوده وبعدين نوب اخابره ونشوف الوضعيه مالتها شنو. وبالنسبه للسرحان همين لجيت لقيتهم منطينا اكل، يعني هو عنده اكل، فما اعرف حسين يقول اعطيناه، اعطيتوه اكل؟ تمام، منطينا اكل وهسه هو مخلص الاكل مالته. بعد النوب الوجبه ان شاء الله الرئيسيه هو مالته بالليل، حاليا منطينا ما اعرف شنو، فبالليل ان شاء الله الوجبه الرئيسيه. لا لا مو بالقاع. حسين شيلي هاي الصينيه. إيه؟ هاي الصينيه نظفها لان وسخه كلش. شيلها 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 شيلها، دكها هناك، دكها هناك، برا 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 برا. شباب خليهم هم نحاول ننظف المكان لان المكان صاير شوي مزعبل ووسخ. ها شلونك؟ شني؟ تعاي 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 قلش، تعاي تعاي بنت سعيده. ولك امك راح تجيب، امك راح تجيب. ترحين اوديك لامك تشوفينها؟ مشتاقة لها لو لا؟ تعاي تعاي امشي، تعاي امشي امشي، خل نروح ناخذك لامك. تعاي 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 امشي، ظلي هنا ظلي، ما تريد ترحين ظلي. اخبار الطواويس عندهم علف همين، ماي موجود عندهم، ماكو شي شباب ان شاء الله. الامور كلها لوز لوز وجوز. وانت شنو اخبارك؟ لوز وجوز شباب، الامور طيبه. شوف حسين بس شغلته يعارك الديوشه. هاي حسين شغلته بس يتعارك ويا الديوشه وي سرحان، هاي شغلته، ما عنده غير شغله ثانيه. شوفوا يلا تعال اطلع، عوفه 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 عوفه. كان الطليان يتناطح وياهن، هسه انه ويا الديوشه، ساعه وي سرحان، ساعه ما ادري ويا من. هاي خطيه هذا متاذي شباب، هاي النعامه متاذيه خطيه، بس فرات ما جاي يجاوب، جاي يتصل علي ما عنده نت وانا رصيد ما عندي، فهسه راح احاول اعبي رصيد حتى اخابره واتاكد من الموضوع. شباب خلصنا كل شيء بالمزرعه مال فرات، حطينا اكل، حطينا ماي، شفنا الطيور، شفنا حالة الطيور زينة، كل شيء ما بيها. البطوط خلينا لهم ماي، هسه جاي يسبحون، شوفوا همين جاي يسبحون. رشينا الأرضية، الزرع كله سقيناه همين كملناه. سرحان جاي ياكل همين انطوه اكل. فحاليا هسه بعد ما عندنا اي شيء بالمزرعة مال فرات. هسه وين نروح؟ نروح للمحمية اللي موجودة مال الفناجس اللي عندنا بالبيت، همين نشوف وضعيتها، لان هم بسام همين طلع للزيارة، وعندنا حمام همين فوق، هم لازم نروح نشوف وضعيتهم شنو محتاجين. امشوا ويانا. طبعا صار لي هواي كلش ما مصور لكم هاي المحمية. شوفوا لي ما شاء الله، شوفوا لي ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا لي، شوفوا لي، أنا ما أحكي، الكاميرا تسولف، ما يحتاج أحكي. شوف هنا إنتاج عندنا خير من الله. طبعا هنا شنو عندنا؟ حمامات عندهم بيض. هنا شنو؟ ماكو شي. عندكم ماي؟ عندهم ماي همين. هنا شنو عندك انتي؟ والله ماي موجود، عندكم ماي. هنا همين موجود، هنا همين بيضين، وهنا همين بيض على ما اعتقد يعني. شوفوا، همين موجودات بيض. انتم شنو عندكم ورا؟ هنا ماكو شي، هنا ماكو شي حاليا، كل شي ماكو. شباب، هسه شنو عندنا؟ عندنا هنا بيض، وهنا بيض همين، وهنا همين بيض، وهنا بيض. يعني كلهم مبيضين الحمامات، بقت بس هاي ما عندهم بيض، فارغات. والفناجس، بالنسبة للفناجس ماكو انتاج هسه حاليا، بس شنو هذا الانتاج مالنا مال العام ان شاء الله، والسنة ان شاء الله بالتزايد، والله يرزق الجميع. شباب، وبسام قال لي اكو فوق همين حمام، انا فوق ما صاعد ابد نهائيا يعني، فهسه همين راح اصعد لان قال لي دير بالك عليهم. انا ما شايفهم، قلت لكم ما صاعد، فهسه راح اروح اصعد ونشوفهن انا وياكم شنو من حمام مخلي فوق. شنو هاي؟ ما شاء الله، هنا همين حمام هواي. كم وحدة؟ 2، 4، 6، 8، 10، 12، 13 حمامة ما شاء الله. شوفوا همين هو مصعدهم الظاهر هنا، همين ارافل وزينة وما اعرف شنو، هم مشبوش. زين، ما يعتهم اكل، بس اكل. هسه راح اجيب لكم اكل وارجع. لو لا لا، مطيهم اكل، مطيهم. يعني هو ما يعلف دائما، اوقات عنده يعلف بيهم ما اعرف شنو، ما اعرف والله. بس الظاهر اخوي الصغير جاي صاعد ومنطيهم اكل وماي. وهنا يا شباب همين عندنا الفاخت اليا كريم. شوفوا هاي الخانة خاصة بالفاخت اليا كريم، همين عندهم ماي وعندهم علف. شوفوا هذني طبعا افراخ، ذاك شوفوا واحد، هذني توهم مطيرين، هذول الاثنين توهم مطيرين. شوفوا وين جاي، وين جاي، ارجع. شوفوا توهم مطيرين. وهذين همين زوج، وذاك زوج، وفوق وحده يمكن مبيضه، ما اقدر ادخل لان المكان ضيق. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. والى هنا يا حبايب قلبي نختم الفيديو انا وياكم، وانتظرونا في فيديو جديد وحلقة جديدة. اودعناكم.